هذه كاين اشباه الرجال اللي تربوا مع العاهرات والخماش، غادي من يدي وحده بنت حلال غادي تغبنه، غادي يطيح معاه تاني متربيه وخوتها رجال وبوها راجل وما بنت فاميليا متربيه على يد الرجال، غادي تغبنه. خاطر هادو متربيين déjà، هادو اشباه الرجال متربيه الخيانة فيها. من يدي وحده بنت فاميليا قسما بربي يحوس هكا يفركتها. كاين اللي وحدين داو بنات اصل وشابين، وكاين لويس خرجوا لهم مع بنات خالتهم، بنات عمتهم، جوارينهم. اللي يعرف باللي مرته تعرف هذيك البنادم يروح يحطمها direct. هذيك قادر تهبلها، تلقاهم على مساكين كاع هجروا اشباه الرجال. هادو المدلولين هادو هما اللي يتمشى. هادو يبغوا الرخص، هادو يبغوا مراة تعفس عليهم، تضربهم، يشكموا لها، تعيط لهم، تجرجرهم، خاطر صايت والف هاد العقلية. يلقى مراة تساعفه، مراة دير لها plaisir تاعها، يخلع ما تعجبهاش العيشه، والفوا العيشة تاع الرخص. مش خيارهم مكشوفين دايرين بنساهم publicité، يوري لها في فخادها، يوري لها في كل شيء normal، ما حشمان ما والو، publicité. بيكون يدي هذا انسان خمم يدي اختك انت، انسان راجل غادي يغبنها ويهبلها، ولا كانت نيشان غادي يعوجها لك، يعوجها بعد يقول لك انا انت ما تنجمش تدخل روحك، راك متزوجها له. يقول لك راجل اللي راه قادر، راجل اللي باغي شا دخلك انت؟ يبدل لها حياته، ومن بعد تلقاها متدابزه مع خوتها، عايفينها دارهم. بعدها تخرج هي تطلق، دارهم عايفينها، تكري تلقى روحها في الكباري، من الكباري تلقى بها في روحها في ال rond-point. هادو la plupart كاع حياة اشباه الرجال. نهضروا الصح، مواتهم يسحروا، خواتاتهم يسحروا، هما اشباه الرجال، هما اللي يضيعوا النساء. خاطر كاينين بنات فاميلي حق ربي لا راهم رايحين غلط في هذا الطريق غلط. كاينين اللي راهم متعمدين، بصح كاينين بزاف خوتي اللي قهرتهم هاد الدنيا اشباه الرجال، وقيسوا ولادهم من يطلقوك حسب والله قابسه قاليطه ما يشريها لك، هاكا قلبه حامي ويبغوا يديروا الخير في الناس، وتلقاه يعرض هو ولاده، مطلق مرته وزاد مطلق ولاده حاوزهم، ايوا قاعدين يطلبوا احنا قلوباتنا شفونا، وابوهم عايش la belle vie وطالق روحه وكاع قلبه ميت. ديوت هذا الديوت والرادي يا بن عمي الله يطيحك إيه في وحده بنت حرام، خاطر من في وحده بنت حرام تسقموا رواحكم تقولوا خارجين للطريق direct. الله يبعدك على بنات الفاميليا. message ليك.